المجد لك يا إلهنا، المجد لك أيها الملك السماوي المعزي روح الحق الحاضر في كل مكان والمالئ الكل، كنز الصالحات ورازق الحياة. هلما واسكن فينا وطهرنا من كل دنس، وخلص أيها الصالح نفوسنا. قدوس الله قدوس قوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس قوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس قوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا. من أجل اسمك يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك للكل كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. خلص يا رب شعبك وبارك ميراثك، وامنح عبيدك المؤمنين الغلبة على الشرير، واحفظ بقوة صليبك جميع المختصين به. المجد للآب والابن والروح القدس، يا من ارتفعت على الصليب مختاراً أيها المسيح الإله، امنح رافتك لشعبك الجديد المسمى بك، وفرح بقوتك عبيدك المؤمنين مانحاً إياهم الغلبة على محاربهم، لتكن لهم معونتك سلاحاً للسلام وظفراً غير مقهور الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين آمين. أيتها الشفيعة الرهيبة غير المخذولة، يا والدة الإله الكلية التسبيح، لا تعرض يا صالحة عن توسلاتنا، بل وطدي سيرة المستقيم الرأي، وخلص الذين أمرت أن يتملكوا، وامنحيهم الغلبة من السماء، بما أنك ولدت الإله أيتها المباركة وحدك. أمنا يا الله بعظيم رحمتك نطلب إليك فاستجب وارحم. أيضا نطلب من أجل المسيحيين الحسن عبادة المستقيم الرأي، يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. أيضا نطلب من أجل أبينا وبطريركنا يوحنا وكل إخوتنا في المسيح، لأنك إله رحيم ومحب البشر، وإليك نرفع المجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. بسم ربك يا أب. المجد للثالوث القدوس الواحد في الجوهر، المحيي غير المقسم كل حين الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام وفي الناس المسرة، المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام وفي الناس المسرة، المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام وفي الناس المسرة. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحتك، يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحتك. يا رب لماذا كثر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي لا خلاص له بإلهه، وأنت يا رب ناصري ومجدي ورافع رأسي. بصوتي إلى الرب صرخت فأجابني من جبل قدسه، أنا رقدت ونمت ثم قمت لأن الرب ينصرني، فلا أخاف من ربوات الشعب المحيطين بي المتآزرين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، فإنك قد ضربت كل من يعاديني باطلا، وسحقت أسنان الخطأ للرب الخلاص، وعلى شعبك بركتك. أنا رقدت ونمت ثم قمت لأن الرب ينصرني.
يا رب لا بغضبك توبخني ولا برزقك تؤدبني، فإن سهامك قد نشبت في ومكنت علي يدك. ليس لجسدي شفاء من وجه غضبك ولا سلامة في عظامي من قبل خطاياي، لأن آثامي قد تعالت فوق رأسي كحملا ثقيلا قد ثقلت علي، قد أنتنت وقاحت جراحاتي من قبل جهالتي، شقيت وانحنيت إلى الغاية والنهار كله مشيت عابسا، لأن متني قد امتلأ مهازئ وليس لجسدي شفاء، شقيت واتضعت جدا وكنت أئن من تنهد قلبي. يا رب إن بغيتي كلها أمامك وتنهدي لم يخف عنك، قد اضطرب قلبي وفارقتني قوتي ونور عيني أيضا لم يبقى معي، أصدقائي وأقربائي دنوا مني ووقفوا لدي وجنسي وقف مني بعيدا، وأجهدني الذين يطلبون نفسي والملتمسون لي الشر تكلموا بالباطل وغشا طول النهار درسوا، أما أنا فكأصم لا يسمع وكأخرس لا يفتح فاه، وصرت كإنسان لا يسمع ولا في فمه تبكيت، لأني عليك يا رب توكلت أنت تستجيب لي يا ربي وإلهي، لأني قلت لا يشمت بي أعدائي وعندما ذلت قدماي عظموا علي الكلام، لأني أنا للضرب مستعد ووجعي لدي في كل حين، لأني أنا أخبر بإثمي وأهتم من أجل خطيئتي، أما أعدائي فأحياء وهم أشد مني وقد كثر الذين يبغضوني ظلما، الذين جازوني بدل الخير شرا محلوا بي لأجل ابتغاء الصلاح، فلا تهمني يا ربي وإلهي ولا تتباعد عني، أسرع إلى معونتي يا ربي خلاصي، فلا تهملني يا ربي وإلهي ولا تتباعد عني، أسرع إلى معونتي يا رب خلاصي. يا الله إلهي إليك أبتكر، عطشت إليك نفسي، بكم نوع لك جسدي في أرض برية وغير مسلوكة وعادمة الماء، هكذا ظهرت لك في القدس لأعاين قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة وشفتي تسبحانك، هكذا أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتمتلئ نفسي كما من شحم ودسم وبشفاه الابتهاج يسبحك فمي، إذ ذكرتك على مفرشي هذت بك في الأسحار لأنك صرت لي عونا، وبظل جناحيك أستتر التصقت نفسي وراءك وإياي عضدت يمينك. أما الذين يطلبون نفسي باطلا فسيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى أيدي السيوف ويكونون أنصبة للثعالب، أما الملك فيسر بالله ويمتدح كل من يحلف به، لأنه قد سدت أفواه المتكلمين بالظلم. هذت بك في الأسحار لأنك صرت لي عونا وبظل جناحيك أستتر التصقت نفسي وراءك وإياي عضدت يمينك. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. هللويا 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 المجد لك يا الله، هللويا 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 المجد لك يا الله، هللويا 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 المجد لك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. يا رب إله خلاصي، في النهار صرخت وفي الليل أمامك، فلتدخل قدامك صلاتي، أمل أذنك إلى طلبتي، فقد امتلأت من الشرور نفسي ودنت من الجحيم حياتي، حسبت مع المنحدرين في الجب، صرت مثل إنسان ليس له معين، حرا بين الأموات مثل المجرحين الرقود في القبور الذين لا تذكرهم أيضا وهم من يدك مقصون، جعلوني في جبي أسفل السافلين في ظلماتي وظلال الموت، علي استقر غضبك وجميع أهوالك أجستها علي، أبعدت عني معارفي جعلوني لهم رجاسة، قد أسلمت وما خرجت وعيناي ضعفتا من المسكنة، صرخت إليك يا رب النهار كله وإليك بسطت يدي، ألعلك للأموات تصنع العجائب أم الأطباء يقيمونهم فيعترفون لك؟ هل يحدث أحد في القبر برحمتك وفي الهلاك بحقك؟ هل تعرف في الظلمة عجائبك وعدلك في أرض منسية؟ وإن إليك يا رب صرخت فتبلغك في الغداة صلاتي، لماذا يا رب تقصي نفسي وتصرف وجهك عني؟ فقير أنا وفي الشقاء منذ شبابي، وحين ارتفعت اتضعت وتحيرت، علي جاز رجزك ومفزعاتك أزعجتني، أحاطت بي كالماء والنهار كله اكتنفتني معا، أبعدت عني الصديق والقريب ومعارفي من الشقاء. يا رب إله خلاصي، في النهار صرخت وفي الليل أمامك، فلتدخل قدامك صلاتي، أمل أذنك إلى طلبتي. باركي يا نفسي الرب ويا جميع ما في داخلي اسمه القدوس، باركي يا نفسي الرب ولا تنسي جميع مكافآته،
الذي يغفر جميع آثامك، الذي يشفي جميع أمراضك، الذي ينجي من الفساد حياتك، الذي يكللك بالرحمة والرأفة، الذي يشبع بالخيرات شهواتك فيتجدد كالنسر شبابك، الرب صانع الرحمات والقضاء لجميع المظلومين، عرف موسى طرقه وبني إسرائيل مشيئاته، الرب رحيم رؤوف طويل الأنات وكثير الرحمة، ليس إلى الانقضاء يسخط ولا إلى الدهر يحقد، لا على حسب آثامنا صنع معنا ولا على حسب خطايانا جازانا، لأنه بمقدار ارتفاع السماء عن الأرض قوى الرب رحمته على الذين يتقونه، وبمقدار بعد المشرق عن المغرب أبعد عنا سيئاتنا، كما يترأف الأب على البنين يترأف الرب على خائفيه، لأنه عرف جبلتنا وذكر أننا تراب نحن. الإنسان كالعشب أيامه وكزهر الحقل كذلك يزهر، لأنه إذا هبت فيه الريح ليس يثبت ولا يعرف أيضا موضعه، أما رحمة الرب فهي منذ الدهر وإلى الدهر على الذين يتقونه، وعدله على أبناء البنين الحافظين عهده وذاكرين وصاياه ليصنعوها. الرب هيأ عرشه في السماء ومملكته تسود على الجميع. باركوا الرب يا جميع ملائكته المقتدرين بقوة، العاملين بكلمته عند سماع صوت كلامه. باركوا الرب يا جميع قواته، يا خدامه العاملين إرادته. باركوا الرب يا جميع أعماله في كل موضع سيادته. بارك يا نفسي الرب في كل موضع سيادته. بارك يا نفسي الرب. يا رب استمع صلاتي وأنصت بحقك إلى طلبتي، استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى أمامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل في الأرض حياتي، أجزني في الظلمات مثل الموتى منذ الدهر، وأجرى علي روحي واضطرب قلبي في داخلي. تذكرت الأيام القديمة، هذثت في كل أعمالك وتأملت في صناع يديك، بسطت يديك يدي ونفسي لك كأرض لا تمطر. أسرع فاستجب يا رب إلي فقد فنيت روحي، لا تصرف وجهك عني فأشابه الهابطين في الجب. اجعلني في الغداة مستمعا رحمتك فإني عليك توكلت، عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيها فإني إليك رفعت نفسي. أنقذني من أعدائي يا رب فإني قد لجأت إليك، علمني أن أعمل مرضاتك لأنك أنت إلهي، روحك الصالح يهديني في أرض مستقيمة. من أجل اسمك يا رب تحييني، بعدلك تخرج من الحزن نفسي، وبرحمتك تستأسر أعدائي وتهلك جميع الذين يحزنون نفسي، لأني أنا عبدك. استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، روحك الصالح يهديني في أرض مستقيمة. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين آمين. هللويا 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 المجد لك يا الله، هللويا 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 المجد لك يا الله، هللويا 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 المجد لك يا الله، يا إلهنا ورجاءنا لك المجد. في سلام إلى الرب نطلب كيري إليسون، من أجل السلام الذي من العلا وخلاص نفوسنا إلى الرب نطلب يا رب رحم، من أجل سلام كل العالم وثبات كنائس الله المقدسة واتحاد الجميع إلى الرب نطلب كيري إليسون، من أجل هذا البيت المقدس والذين يدخلون إليه بإيمان وورع وخوف الله إلى الرب نطلب يا رب رحم، من أجل المسيحيين الحسن العبادة المستقيمين الرأي إلى الرب نطلب كيري إليسون، من أجل أبينا وبطريركنا يوحنا وكل إخوتنا في المسيح إلى الرب نطلب يا رب رحم، من أجل الحكام ومؤازرتهم في كل عمل صالح إلى الرب نطلب كيري إليسون، من أجل هذه المدينة وجميع الأديرة والمدن والقرى والمؤمنين الساكنين فيها إلى الرب نطلب يا رب رحم، من أجل اعتدال الأهوية وخصف الأرض بالثمار وأوقات سلامية إلى الرب نطلب كيري إليسون، من أجل المسافرين والمرضى والمضنين
والأسرى وخلاصهم إلى الرب نطلب يا رب ارحم من أجل نجاتنا من كل ضيق وغضب وخطر وشدة إلى الرب نطلب كيريا إليسون اعضد وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك آمين. بعد ذكرنا الكلية القداسة الطاهرة فائقة البركات المجيدة سيدتنا والدتنا دائمة البتولية مريم مع جميع القديسين نودع ذواتنا وبعضنا بعضا وكل حياتنا المسيح الإله لك يا رب لأنه ينبغي لك كل تمجيد وإكرام وسجود أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين اعترفوا للرب وادعوا باسم القدوس الله الرب ظهر لنا مبارك الآتي باسم الرب كل الأمم أحاطت بي وباسم الرب قهرتها كانت هذه وهي عجيبة في أعيننا الله الرب ظهر لنا مبارك الآتي باسم الرب إن يوسف المتقي أحضر جسدك الطاهر من العود ولفه بالزبان النقي وحنطه بالطيب وجهزه ووضعه في قبر المجد للآب والابن والروح القدوس عندما انحدرت إلى الموت أيها الحياة الذي لا يموت حينئذ أمدت الجحيم ببرق كل آوان وإلى دار الدائرين آمين إن الملاك حضر عند القبر قائلا للنسوة الحاملات طيب أما الطيب فهو لائق بالأموات
أيضا بسلام إلى الرب نطلب. كيري إلهي اعضد وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك. يا رب ارحم. بعد ذكرنا الكلية القداسة الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدتنا إلى أشرف كلية مريم مع جميع القديسين لنودى ذواتنا وبعضنا بعضا وكل حياتنا المسيح الإله. لك يا رب. لأن لك العزة ولك الملك والقوة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. إن يوسف التمس من بيلاطس الجسد الكريم وحنطه بطيوب ثمينة ولفه بسبان نقية ووضعه في قبر جديد، لذلك النسوة حاملات الطيب ادلجن هاتفات: أيها المسيح كما سبقت فقلت أظهر لنا قيامتك. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. إن الملائكة انذهلوا عند مشاهدتهم الجالس في أحضان الآب موضوعا في قبر كمائت والمنزه عن الموت المحدقة به طغمات الملائكة ممجدة إياه: كيف يحسب مع الأموات الذين في الجحيم هو الرب والخالق؟ ارحمني يا الله كعظيم رحمتك وكمثل كثرة رأفتك أمحو مآثمي. اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي طهرني، فإني أنا عارف بإثمي وخطيئتي أمامي في كل حين. إليك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعته، لكي تصدق في أقوالك وتغلب في محاكمتك. ها أنا ذا بالآثام حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك قد أحببت الحق وأوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها. تنضحني بالزوفة فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني بهجة وسرورا فتبتهج عظامي الذليلة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل مآثمي. قلبا نقيا أخلق في يا الله وروحا مستقيما جدد في أحشائي. لا تطرحني من أمام وجهك وروحك القدوس لا تنزعه مني. امنحني بهجة خلاصك وبروح رئاسي عضدني، فأعلم الأثم طرقك والكفر إليك يرجعون. أنقذني من الدماء يا الله إله خلاصي فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحتك، لأنك لو آثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي. لكنك لا تسر بالمحرقات، فالذبيحة لله روح منسحق، القلب المتخشع والمتواضع لا يرذله الله. أصلح يا رب بمسرتك صهيون، ولتبنى أسوار أورشليم، حينئذ تسر بذبيحة العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذبحك العجول. إن أولاد الذين نجوا من الغرق قد أخفوا تحت الثرى الإله الذي أغرق قديما في أمواج البحر المارد المضطهد. وأما نحن فلنسبح الرب كالفتية، لأنه بالمجد قد تمجد. المجد لك يا إلهنا، المجد لك أيها الرب إلهي. إني أسبح بميراث لدفنك وأنظم لك النشائد. يا من بدفنك فتحت لي مداخل الحياة وبالموت أمت الموت والجحيم. المجد للآب والابن والروح القدس. إن الذين فوق العالم والذين تحت الثرى لما رأوك في العلاء على العرش وفي القبر أسفل بويتوا مرتعدين من موتك، لأنك يا عنصر الحياة شهدت ميتا بحال تفوق العام. الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين آمين.
إنك انحدرت إلى أعماق الأرض لكي تملأ الكل من مجدك، لأن أقنومي الذي في آدم لم يختف عنك، ولما دفنت جددتني أنا المنفسد أيها المحب البشر. إن الخليقة اشتملت دهشة عظيمة لما رأتك في جلجلة معلقا، يا من علق الأرض كلها على المياه من غير أداة وصرخت هاتفا، ليس قدوسا سواك يا رب. أيضا وأيضا بسلام إلى الرب نطلب. خلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك يا رب ارحم. بعد ذكرنا الكلية القداسة الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة الولادة ونود ذواتنا وبعضنا بعضا وكل حياتنا المسيح ليله لك يا رب، لانك انت يا الهنا ولك نرفع المجد ايها الاب والابن والروح القدس الان وكل اوان والى دار الداهرين امين. ايها المخلص، ان الجند الحافظين قبرك قد صاروا كالاموات من برق الملاك الظاهر المبشر النسوه بالقيامه، فإياك نمجد أيها المزيل الفساد، ولك نجثو أيها الناهض من القبر يا إلهنا وحدك. أيها الصالح، إن حبقوك سبق فشاهد تواضعك الإله حتى الصليب، فانذهل صريخا لقد حسمت عزة الأقوياء، بما أنك قادر على كل شيء لما ظهرت للذين في الجحيم. المجد لك يا إلهنا المجد يا رب. إنك باركت هذا اليوم السابع وقدسته منذ البدء بالراحة من العمل، وفيه أتممت كل شيء، فلهذا جددته وأعدته إلى اعتباره القديم مذ حفظت السبت يا مخلص. المجد للآب والابن والروح القدس. إن نفسك بقوة كونها الأفضل قد غلبت الجسد الأضعف، فمزقت قيود الجحيم والموت كليهما بعزتك يا محب البشر الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. أيها الكلمة، إن الجحيم لما استقبلك تمرمل لمشاهدته إنسانا متألها يوسم بالكلوم مع أنه القادر على كل شيء، فمن هذه الصورة الغريبة صاح مرتاعا: أيها المسيح، إن إشعيا لما أبصر النور الذي لا يغرب نور ظهورك الإله البادي لنا، ادلج من الليل هاتفان الموتى سيقومون والذين في القبور ينهضون وجميع الذين في الأرض سيبتهجون. المجد لك يا إلهنا المجد لك. أيها الخالق، لما صرت ترابيا جددت الترابين، والسباني والقبر أعلنا سرك الخفي أيها الكلمة، لأن يوسف المتقي ذا الرأي الصائب رسم قصد والدك الذي جددني بك بجبروت عظمته. المجد للآب والابن والروح القدس. إنك أحييت المائت بالموت والفاسد بالدفن، لأنك كما يليق بالله سيرت الجسد الذي أخذته ممتنع الفساد وغير مائت، فإن جسدك لم يرى فسادا أيها السيد، ونفسك بحالة غريبة لم تترك في الجحيم الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. قد ولدت من بتول لم تعرف نفاسا، وطعن جنبك بحربة يا خالقي، فصنعت منه إعادة حواء لما صرت آدم، ورقدت رقادا محيا للطبيعة بما يفوق الطبيعة، ونهضت حياة من الرقاد والفساد بما أنك قادرا على كل شيء.
إن يونان النبي قد أمسك لكنه لم يضبط في جوف الحوت، وبما أنه كان رسما لك يا من تألم وأسلم إلى الداب، خرج من الحوت كمن خدر وصارخ نحو الحراس قائلا: باطلا وعبثا تحرسون أيها الحفاظة وقد أهملتم رحمتكم. المجد لك يا إلهنا المجد لك. أيها الكلمة، إنك قتلت لكنك لم تنفصل عن الجسد الذي أخذته،